كيفكم؟ شو اخباركم يا جماعة؟ انا طلعت من سوريا على لبنان، طلعت بشيء اضطراري، يعني اضطريت، وانا ما بعرف حدا هون بلبنان غير ابو شمس، لانه كنا نطلع انا وياه جولات، وابو شمس مثل اخي. ها المخلوقة ليش ظالمينها؟ طيب مخلوقة محتشمة آدمية طالعة على لبنان لظرف ضروري، يمكن المخلوقة طالعة تجيب دواء، مخلوقة طالعة تتعالج، ليش ظالمينها يا أولاد الحلال؟ يعني ليش ظالمينها؟ وبعدين هذا أبو شمس يعني مثل أخوها، ها شوفوا مثل أخوها. قلبي صادق كل ما قلبي دق قلبي دق باسمك ينادي الصوت، والله لو قالوا لا قالوا لا. ها شفتوا شلون؟ يعني الزلمة مثل أخوها، يعني شو في إذا وحدة مثل أخوها سحبها يعني من سوريا على لبنان على الفندق على الأوتيل وقضى معها ليلتين، يعني مثل أخوها الزلمة. يعني أول مرة بتتقابل هي وياه أخذها على الفندق على الأوتيل، يعني شو صار يعني؟ ليش مكبرين الموضوع؟ بعدين البنت ليكها ما شالت الحجاب على راسها، شوفوا تفرجوا تفرجوا إنه ما شالت الحجاب. يمت عنا المعاني ينفض دم بشرياني، أني مخون العشرة يشهد علي يعني هذا الفيديو يمكن هيك، عرفتوا كيف؟ يعني يمكن هي اضطرت لظرف ضروري، كان مثله مثل طلعت لبنان، هذا الفيديو مثله مثل طلعت لبنان لظرف ضروري. بس انا اعطيكم معلومة سريعة انه هي مدري شو اسمها، دودادي مدري ديدي، هي يعني بتنزل فيديوهات هيك وبتطلع بالشارع بحجاب، يعني كل شيء لحالها، عرفتوا كيف؟ يعني التيك توك وهي ال social media شغل هيك، عرفتوا كيف؟ وبرا البيت بالحجاب ومثل ما احنا حياتها طبيعية. يعني هي بلشت الفيديوهات انه عامله حالها خوته وجدبه، وفجأة يعني مو بلشت تدريجيا مثل المشاهير، لا هي فجأة دغري البنت فنادق وقامت والله حيها.